والمنتخب المغربي إلى شوارع الحسيمة للتعبير عن الفرحة بالتتويج، وهذه أولى الصور من المدينة. كلنا فرحانين بهذه المناسبة كنهني الفريق الوطني وكنتمنى له التوفيق في المناسبة الافريقيه. شكرا. جوج ثلاثة stop. احنا فرحانين بزاف بفوز المنتخب المغربي وتأهل كأس افريقيا، وهنيئا هنيئا هنيئا المنتخب المغربي، هنيئا الشعب المغربي، شكرا شكرا. بشويه، حنا فرحانين فوز المنتخب المغربي، وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. منتخب مغربي، حنا فرحانين بزاف على هذا الفوز اللي فاز علينا اليوم. حنا فرحانين اكثر من الجهد ديالنا، وفرحانين الناس الجالية المغربية اللي مقيمين بالخارج وجميع المغرب اللي حاضر، وعاش الملك، عاش الملك. مشهد مماثل عاشته كذلك.